السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ ايوا اليوم شاركت معكم واحد الاكلة اللي قليل اللي كيديرها وقليل اللي كيعرف لها اصلا. هاد الاكلة المهم نديرها معكم، واحد الحريشه زوينة كتجي زوينة بمرسيطه. هاد المرسيطه كاين اللي كيعرفها وكاين اللي ما كيعرفهاش. المهم اللي ما كتعرفش مرسيطه، هذه هي مرسيطه. كتكون كتنوض في الربيع، كتنوض في الشجر، المهم كتنوض غير في البلاصة اللي كيكون فيها الربيع والماء. ايوا صافي مشينا لواحد البلاصة كتنوض فيها بزاف، مشينا حيدنا منها هاد المرسيطه هادي. ايوا امي هي اللي كتقادها، هي اللي كتعرف دير بها الحريشه كتجي زوينة. صافي من بعد ما نقاتها حيداتها، خلات لها غير دوك العريشات راهم، وغسلاتها ودارتها في واحد الشبيكه تا تقطرات مزيان من داك الماء. ايوا صافي وطحناتها هنايا في المولينيكس. هنايا طحناها هنايا حيت في الكوزينة خاسرة لينا النقاصه. صافي وجبنا هنايا طحنا هنايا حتى طحناتها مزيان، كتولي كلها بحال هكا باش كتولي كتخلطها. صراحة كتجي زوينة، وخصوصا في هذا البرد كتجي زوينة بزاف، وكتكون نقية في هذا البرد. كتنوض في البلايص اللي نقيين وبلايص اللي زوينين، حيت كاينين شي بلايص كيكونوا موسخين واخا تلقايها تما راه بحالها بحال البقوله، بحال البقوله لقيتها في البلايص نقيين راه كتحيديها وتاكليها. كاينه شي بلاصة كتلقايها موسخه ماشي هي هذيك، ما تقدريش ديري، ما تقدريش تحيدي ديك البقوله ولا المرسيطه. حتى مرسيطه بحال هكا. ايوا صافي من بعد ما طحناتها بحال هكايا ولات بحال طحنا، يعني طحناتها مزيان. ايوا ودارتها مع السميده، درتها مع السميده ديال الزرع، ماشي السميده يعني ديال الحانوت. وهي الاغلبية كدير مع السميده ديال الحانوت كتجي زوينة، ما ديرهاش بالطحين، الطحين ما كتجيش زوينة. ولكن هنايا كان دارتها بالسميده ديال الزرع كتجي زوينة حتى هي هكايا. ايوا صافي المهم كديرها بداكشي اللي عندك في الدار وصافي، اللي واجد عندك السميده ديال الزرع ديريها، عندك شي السميده ما عندكش شري السميده الاخرى ديال الحانوت. المهم اللي كان هو هذاك. ايوا صافي درت معاها واحد شوية ديال الملحة. من بعد ما كدير معاها الملحة وكتخوي وكتخلطها، كتخلط ديك السميده مع ديك مرسيطه اللي طحنات، خلطاتها مزيان، خلطاتها بحال كتعجن وصافي. المهم كدير راسك بحال كتعجني وصراحة كتجي زوينة خصوصا في هذا البرد. وكديريها مع الزيت اولا كديريها مع الزبدة اولا السمن الا كان عندك. صافي مع واحد البراد داتاي كتجي هي هذيك. ايوا صافي هنايا راه عجناتها مزيان ودوراتها مزيان حتى ولات تخلطات ديك مرسيطه مع ديك السميده، خلطاتهم مزيان حتى ولاو تخلطوا مزيان. ايوا صافي من بعد من فاش كتخلطيها كتخليها كترتاح واحد شي شوية، وكدير المقله، وكديري المقله في هذه في العافية حتى كتسخن. المهم نتوما تتبعوا معايا المرحلة بمرحلة وغادي تشوفوا كيفاش طيباتها وكيفاش كملاتها. المهم كتجي زويونه، شاركتها معكم، كنشارك معكم غير داكشي اللي كنديرو في الدار وصافي. اي اكله درناها كنشاركها معكم كيف ما بغات تكون بسيطة، تكون داكشي اللي كاين كنشاركو معكم، داكشي اللي عطا الله كنشاركو معكم. ايوا المهم هادشي اللي كاين، ها نتوما تبعوا معايا وغادي تشوفوا. يعني فاش كتخلطيها بداك مرسيطه، يعني فاش كتخلطي ديك مرسيطه مع هذاك، مع ديك السميده، الا ما كفاتك، الا ما كفاكش داك الماء كتزيدي الماء نفس داك، يعني داك الغراف ديال المولينكس تما كتزيدي فيه شوية د الماء، واخا يكون الماء بارد ماشي مشكل. صافي وكتخلطي به باش كتجيك العجينة هي اللي كتبقاش قاصحة بزاف، ماشي ضروري ديري غير بداك الماء اللي في داك اللي طحنتي به. ايوا صافي هنا من بعد ما كدير المقله حتى كتسخن مزيان، صافي وكترشها بواحد شوية ديال الزيت اولا الزبدة على حسب داكشي اللي عندك، ولكن انا ما كناكلش الزبدة، داكشي علاش درت غير الزيت باش. وفاش كدير الزيت كتولي ترشها بالسميده عاوتاني، كترش ديك المقله بالسميده وعاد كتقاد فوقها هادي، فوق هذيك العجينة وكديرها طيب. صافي من بعد ما كطيب راه كتجي الصراحة زوينة. من بعد ما كطيب بغيتي تاكليها، بغيتو تاكلوها هكاك كتحطيها في الطبسيل وكديري معاها وكتحطي الزيت وكتبقاي دوزي هي هذيك. بغيتي حنايا ما كنديروهاش بحال هكا، كنشدوها كنقطعوها طريفات صغارين. صافي من بعد ما كنقطعوها طريفات صغارين وكنشركوها يا مع ما بغيتي ديريها مع الزيت بلديه، بغيتي ديريها مع السمن، بغيتي ديريها مع الزبدة اللي عندك. حنا درناها بالزيت بلديه حيت انا ما كناكلش الزبدة، وصراحة شتي الزبدة ولا السمن كتجي واعرة اكثر، كتجي زوينة بزاف، كيجي فيها واحد المذاق ناضي عاوتاني بالزبده ولا بالسمن. المهم الا بغيتو تجربوها جربوها بالزبده ولا السمن، ولكن عاوتاني اللي فيها فائدة زوينة وفيها الفوائد هي الزيت، هي الزيت البلدية. المهم حنا درناها بالزيت البلدية من بعد ما طابت وصافي، وقطعتها مزيان طريفات طريفات وصافي، وكدير معاها عاوتاني الزيت. ايوا صافي، وكنحطوها وكناكلوها بصحتنا وراحتنا. هادشي اللي كاين. وهنايا من بعد ما درتها طيب، المهم كملوا la vidéo تاع الاخير وغتشوفوها كيفاش جات في التالي، كتجي زوينة. اللي شافت هاد la vidéo تكملوا حتى الاخير. المهم كنبغي نقول لكم، المهم ما عرفتش، كنبغي نقول لكم البنات دعموني، ولكن اختي ما كاين لا دعم لا حتى شي حاجة، احسن بلا ما نقولها. بغيتو تدعموني اختي مرحبا بكم، ما بغيتوش اختي على خاطركم، حيت انا لاحظتها اي فيديو كنحط فيه دعموني عاونوني ديروا لي les j'aime ديروا لي هادي، والله ما كتحط فيه لا j'aime ولا commentaire. انا بالتجربة قسما بالله جربتها بالتجربة، فاش كنقول لكم عاونوني في هذا الفيديو نشوف الكومونتيرات ديالكم شي حاجة ما كيكون والو، كيطلع الفيديو ناشف. من الاحسن اختي عجبكم مرحبا، ما عجبكمش اختي المهم داكشي اللي كاين كنحطو كنشاركو في قناتي، وهذا الشيء اللي كاين. وها نتوما هذه هي كنت غنقول لكم الرفيسه، دايرة بحال الرفيسه. المهم هذه هي الحريشه ديالنا في التالي فاش كطيب، وقطعاتها بحال هكا وخلطاتها بالزويته بلديه. ايوا يا لاله هي قدات الحرشه وانا مشيت طيبت اتاي، درنا بها كاسكروط في العشية، كتجي زويونه وسخونه، كتسخن لك مصيرناتك في هذا البرد. المهم هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم وكملوا حتى الاخير. هنايا اختي فاش صافي حطينا، راني عمرت اتاي وحطينا باش غادي نديو نمشيو ناكلو. درناها في هاد الكصيعه، هاد الكصيعه زويونه كتعجبني انا الكصيعه، نحط فيها شي حاجة كتشهيني. وهنا اتاي راه باقي سخون عاد كي طيبتو. ايوا صافي هذا هو الفيديو ديالي البسيط البسيط البسيط. وهنايا راني مشيت باش نحيد الشيبة، حنا زرعنا واحد شوية ديال الشيبة درناها في السطح، مشيت حيدت واحد شوية عمرنا بها اتاي. في هاد البرد زوينة الشيبة صراحة. ايوا هكا كان الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم.